ابو الفقعة؟ مش عارفه والله يا كلونيا. طب احنا مستنيين. خلاص نستناه. ايه تعالي ورايا. بقول لك ايه، تيجي ننزل؟ انا من رايي ننزل ناكله تحت. قريب وبعد تحت. راحوا فين؟ يا ولاد النصابة، أكيد هما اللي خدوا الفراولة. أنا اللي غبي، سبتها ودخلت جوه ليه؟ وعارف إن هما جعانين. هيكونوا راحوا فين يعني؟ أنا عندي فكرة حلوة، آخد التليفونات بتاعتهم ويجوا هيفضلوا يعيطوا. طب دوت ايفون وعرفناه، انما دوت ايه بقى؟ ده ايه التليفون اللي عامل زي اللعبه ده؟ تليفون قد صباعي، اكيد ده بتاع كولونيا، والايفون ده بتاع سعديه. بس دوت هيتباع بكام؟ يا عم مش مشكله، ده هرميه في الزباله وانا ماشي، ودوت هبيعه بتمن حلو.